لكن أن تتدارك الجو. الثانية 3-2. اليوم اكدت الربح تاعي، ما بغيتش، الحمد لله يا ربي، ما بغيتش التعب تاعي كاع يروح باطل، وراني فرحت الجزائر. 1 2 3 viva l'Algérie.